طب دي ولعت ازاي من فوق يعني مش فاهم؟ ولعت وحديها. ولعت ازاي من فوق دي؟ حتى عارف حاجه ومحدش عارف حاجه. انا ازرق كنت هناك. دي ولعت ازاي من فوق كده؟ فوق ده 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 يولع ازاي ده فوق؟ الوحيده خالص يا عيني. هو بيعمل ايه فوق ده؟ بيعمل ايه فوق؟ صاحبي انت ايه؟ مش عارف. لا انا مش عارف. بره! انت هنا